السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناة ديالكم وود فاتي. من بعد الحرب اللي نايضه ما بين محمد ترك والطليقه ديالو دنيا بطمة حول اغنية خربوشه اللي تم الحذف ديالها بسببه، وكذلك التهديد ديالو بتسريب اغنية اخرى ديالها، فهنا كيدخل على الخط زوج الممثلة الكبيرة دنيا بوطازوت عبد القادر بالكرمه، وعلق على المنشور اللي كيخلص هاد الحرب الباردة بيناتهم في الآونة الأخيرة. كان التعليق ديال بطلة المكتوب كالآتي: تفارقتوا، الله يعاون، كل واحد يتبع طريقه، كفاك صديقي صبيانية، كيف ما كان الحال دنيا أم بناتك. وتابع قائلا: فكروا في الحالة النفسية ديال بناتكم أصاحبي، غادي تعقدوا دوك البنات. وفي هاد الصورة تعليق اللي كيوضح الكلام ديالو. فصراحة دنيا بطمة كنشوفوا انها اختارت تجاهل التصرفات ديالو وكتركز على الحياة ديالها الفنية وحفلاتها، اما هو فباقي كيشن على واحد الحرب كبيرة في مواقع التواصل الاجتماعي، تصرفات اللي اعتبروها البعض تصرفات جد صبيانية مقارنة بالعمر ديالو.